اذا مشاهدينا، تنشوفوا ان مواطن جزائري من الجزائر العاصمة تتواجد هنايا في المدينة القديمة ديال فاس، وخدا البلغه اللي تتعبر على ابداعات الصانع التقليدي المغربي. ما شاء الله. وشرينا العباية. ما شاء الله، ما شاء الله. وجميع الالوان. شنو اللي خلاك تاخذها من هنا ما شاء الله؟ يعني هذا يعني العباية نصيبوها غير هنا في المغرب. ولا la qualité، كيفاش يقولوا؟ يعني الجوده ديال الابداعات الصانع التقليدي الفاسي المغربي، يعني تتخلي الناس من مختلف انحاء العالم يتوافدوا على مدينة فاس باش ياخذوا المنتوجات. فتنتمنى من الله انك تزيد تعمل زيارة للصفارين كذلك باش تعرف عن قرب على الابداعات الصانع التقليدي. باش نكون صريح معك، غير يفتحوا غير حدا برك تشوفوا الجزائريين غاديين ياكلوا المغرب. ياك. وشنو ان شاء الله اللي مازال باغي تشري من مدينة فاس واللي تعبروا على ابداعات الصانع التقليدي؟ والله غير رانا راح نشوفوا هذا المحل ديال الحلويات، هذا عجبونا الحلويات. نعم، يعني تتكلم على الحلويات اللي تتمتاز بهم المدينة القديمة ديال فاس، بحال الشباكيه، الفلاليه، وكذلك كل ما له علاقة بالمدينة القديمة.